بعد زمان يا يوتيوب. السلام، كيفكم؟ ان شاء الله اموركم تمام. اسف تاخري مره ثانيه، صرنا زمان مغطين عن يوتيوب، وفيكم تقول بحكم اني عايش لحالي فلذلك يترتب علي كثير اشياء اني اعملها بنفسي، لذلك شوي سحبت على اليوتيوب. طيب فيديو اليوم مهم لكثير اشخاص وخاصه كبار بالعمر، ولكن ما يعني انه في كثير صغار بالعمر كمان عم يعانوا من هالقصه، لذلك حبيت اتداولها معكم كبداية لرجعتنا لسلسلة الفيديوهات اللي نحن نقدمها بالمستقبل. انك تنام 8 ساعات بدون اي ضجيج او اي ازعاج انه اثناء النوم تك، فهذا بيعتبر شيء كثير رائع ورفاهية لعن بعض الاشخاص، ولكن اللي ما بتعرفوه في كثير اشخاص عم يعانون حتى ولو بمجرد ساعة واحدة. ويمكن هذا يكون كلام كثير بديهي لك بالنسبة لك انك عم تنام وما عندك اي مشاكل، ولكن اللي ما بتعرفه في كثير عالم بيتمنون لو ينامون 8 ساعات بشكل معتاد لعدة اسباب، اللي هي السبب الشخير. واللي ما بيعرف مدى ازعاج الشخير يمكن يصل ل 90 ديسيبل من الضجيج، وهذا ما يعادل تقريبا المكنسة الكهربائية اللي انت بتنظفها بالبيت. لذلك هي بتعتبر ضجيج كثير كبير، وخاصة اذا كنت نايم مع شريك، اذا كنت متجوز، او يكون مع رفيقك بالتخت. اذا واحد يشخر بهالقوه يكون شريكك بالتخت مستحيل يقدر ينام مع هذا الصوت. مو بمقدورك انه تشارك حدا بتختك بمجرد ما انه شريكك انه بيكون عم يشخر، هو لانه انت بحاجه 8 ساعات من النوم بعد يوم شاق وتعب، فهذا بيعتبر من حقك الجسم انه تعطيه الراحة بعد هذا اليوم الشاق أو طويل من الشغل. لذلك ما تتقبله، ولازم تلاقي أي حل مشان تتخلص من هالمشكلة أو يخلص شريكك من هالمشكلة. نحن متفقين كلياتنا إنه الشخير ما بيعمل الإنسان قصد، ولكن ربما من عدة العوامل، ومنها السمنة أو عدم الراحة بالنوم وما كان تظبيط النوم تبعه مو تمام، أو من عدة أسباب تانية. وهون لازم نكون شوي جدين بالموضوع، إنه هي سببين مهمين ما في غيرهم، ألا وهي السمنة ونظامك الغذائي. بيلعب دور كبير بين انه تبلش تشخر او صديقك يبلش يشخر. لذلك الفيديو اليوم هو عن النظام الغذائي. اللي ما تعرف انه الشخير بيؤدي لاضطرابات الهرمونيه وارتفاع مستوى السكر في الدم. كيف؟ ثاني اللي ما بتعرفوا انه اذا كان جسمك محتاج للنوم وما نيمته بشكل ممتاز، فلذلك بيصير عندك شيء اسمه الفتح الشهيه، اي بمعنى حرمان من النوم يؤدي الى فتح الشهيه، وهذا الشيء بيستهلك لمزيد من الاكل. وحتى في دراسه عملها اسمه كينز كولج انه اي حدا بيكون محروم من النوم فهو تقريبا بيستغرق اكثر ب 400 سعره حراريه في الاكل باليوم. فخلينا نكون صريحين كثير مع بعض، انه بنلاقي انه انسان دائما سمين او بالبدين بيكون دائما بعرضه للشخير اكثر من الانسان العادي. ليش؟ وطبعا الشيء هذا بيرجع للدهون المتراكمه حول الرقبه اللي عنده، وهذا الشيء بيخلي النفس عنده يطلع بشكل سيء جدا، وهذا الشيء بيصير معه تجويف ويعاقد التنفس اثناء النوم، وما يسمى علميا الإعاقة الانقطاع الانسداد النفسي النومي. وطبعا كمان يمكن يكون السبب هو البطن. كيف يعني البطن؟ مثلا فرضا نقول انه عندك بطن كثير كبير وعندك دهون حوالي البطن، وهذا الشيء بيخلي انه بيطلع الضغط على الحجاب الحاجز التنفسي اثناء استلقائك، وبالنهاية هاي العملية كلها بتضغط على الرئة. وفي سبب ثاني يمكن يكون عندك النقص بفيتامين بي ليش في بي بمجرد ما جسمك بيكون قليل فيه فيتامين بي لهيك بيخلي مشكله بالجهاز العصبي عند الاعصاب القحفيه. وهذا فيتامين كمان كثير مهم للانسان اللي بيكون معه السكر، لانه بمجرد ما نقص عنده هذا الفيتامين بتلاقي هذا الانسان اللي معه السكر بيتعرض للمضاعفات بشكل اكبر. لهيك اول ما تروح عند طبيب مشان تقول له انه بلش شخير او شيء، دائما راح يقول لك انه نقص من وزنك وتخلص من دهون الزائده، لانه ببساطه مشان تقدر تتنفس بالليل. بس يمكن هلا بتقول لي انه انا جسمي نحيف ومالي سمين لذلك كمان انا بشخر. رح ارجع اقول لك انه ارجع تاكد انه عندك فيتامين بي كثير منيح ومستوته كمان حسب جسمك، لانه هذا الشيء كمان بيساعدك على الجهاز العصبي الذاتي، وكمان مركز التنفس الموجود في الجذع الدماغ. الشغله الثانيه اللي هي انه تنقص شوي من كربوهيدرات، اي نشويات مثل رز معكرونه هيك شغلات، لانه ببساطه الكربوهيدرات بيخلي فيتامين بي يخفت بالجسم. هون بتيجي
حمية الكيتو. الحمية الكيتو اللي ما يعرفها أنا عملت عليها فيديو من قبل، فيني أحط لكم إياه تحت أو هون فوق، لذلك فيكم تتبعوه. شو يعني حمية كيتو؟ إنه ما تعتمدوا على النشويات، عبارة عن الدهون عالية صحية وبروتين عالي. وكمان فيتامينات كثير مهمة هي الدي 3، لأنه ببساطة هذا الفيتامين بيخليك إنه تصل بشكل أسرع لموجات دلتا أثناء النوم العميق. في شغلة ما بعرف إذا لاحظتوه، يصير لي بيكون عم يشخر دائما بتلاقي بفيه بالليل. ليش؟ لأنه ببساطة أنسجة اللينة هذا اللي موجود هون خلف الحلقة، هذا الشيء بيعيق عملية التنفس عنده، وكمان بيخلي أنسجة دماغية كمان بيعيق لك إنه النوم العميق، إنه تتهنى بنومتك. وكمان بيساعدك فيتامين هذا على أنسجة دماغية النوم العميق. لذلك بتلاقي كثير في عالم إنه قدام الشمس أو جنب الشمس بتلاقي بيناموا مرتاحين، لأنه في فيتامين د بالشمس. ولذلك في بعض الأكلات أنا جبت لكم إياها إنه ما بينصحون إنه تاكلها إذا أنت كنت عم تشخر، أو تقلل منها لتشوف المستوى إنه إذا بينتزع عندك الشخير ولا لا. أولاً القمح كتير مادة حساسية، لذلك هو دائما متهم انه بيزيد من افراز المخاط. الشغلة الثانية اللي هي السكر شيء كتير مضر يا جماعة على الجسم من شكل مباشر او غير مباشر. من بلاوي السكر بيعمل لك احداث الالتهاب المزمن في الانسجة وبيكبرها، ولذلك السكر كتير كمان بيؤدي للسمنة، وهذا الشيء انت ما بدك اياه مشان تتخلص من هي المشكلة بالذات اللي هي الشخير او الدهون الزائدة. واذا كنت عم تشخر في كمان عدة شغلات انه حابب تركز عليهم من الاكلات او الوجبات اللي انت عم تاكل. اولا كل شيء فيه نشويات مثل الكربوهيدرات العاليه مثل المعكرونه، الرز او بطاطا، هيك شغلات، او شوفان، هيك شغلات انه تخففها شوي شوي. الشغله الثانيه اللي هي البان، اللي ما بتعرف عن البان بيفرز شيء اسمه المخاط في الجهاز التنفسي العلوي. لذلك حاولوا دائما كمان تخففوا من المنتجات الالبان مثل لبن، زبادي، نحن بنسميه زبادي انتم لبن، حليب، هيك اشياء انه تحاولوا كمان تنتبهوا عليها اذا كنت عم تعاني من نوع الشخير. فول سوداني، مكسرات، شغلات اللي فيها حلو كتير، كيك ما كيك، هدول شغلات كلها ابتعد عنهم. حاول قد ما فيك دائما يكون جسمك اقل شيء فيهم نشويات ونفس الوقت سكريات. وفي عدة اسباب مثل ما قلت لكم، يمكن يكون معه جيوب، يمكن يكون معه مشان شرب كحول، مشان يكون تدخين، ارجيله، كبار بالسن، زياده الوزن، نوم مو مريح او نوم على الظهر، واحيانا بيكون طبعا من ادويه اللي هو بيكون عيايا كلها يا لا من كبار السن. واخرها هي الحساسيه جهاز التنفس اذا كان معك كمان بيؤدي للشخير. وهذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله عجبكم. لا تنسون الاشتراك بالقناه واللايك للفيديو اذا عجبكم الموضوع ووصلتوا لهالدقيقه، ان شاء الله اكيد عجبكم. اذا عندكم اي سؤال فيكم تتواصلوا معي على الانستغرام، هذا الانستغرام تبعي، هونيك فيكم تتواصلوا معي اذا عندكم اي سؤال عن التغذيه او اي شيء او تمرين فيكم تسالوني برجعوكم عليه بالديره. نشوفكم بالفيديوهات القادمه. سلام.